عائلة ايني دو شاتر. كنتمنى ان شاء الله يكون كلشي على خير وبخير. Alors في هذا la vidéo هذا غادي نشوفوا الكليبه ايكا، الكليبه اللي كانت غادي تموت، الكليبه اللي قالوا كاع البياطيره اش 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 ايكا، لا الكليبه اللي قالوا كاع البياطيره انها غادي تموت ما غاديش تعيش. الكليبه اللي قالوا لنا البياطيره اللي معروفين فاس بلا ما نذكر سمياتهم انها غادي تموت، وقالوا لنا ديروا لها شوكه ديال الرحمة. Voilà ديال الكليبه اللي كانت طلقات الدود. الحمد لله الكليبه دابا على خير وبخير، كيف ما كتشوفوا في la vidéo ان الكليبه راه على خير وبخير. هادشي كامل بفضلكم نتوما الدرجة الاولى، وفضل الدكتور بوعياد اللي كاين في مدينة تماره، اللي ما بخلش لا هاد الكليبه ولا ب 0.5%، وهو اللي عطاني امل ديال انها غادي تعيش. كيف ما شفتوا في la vidéo اللي قبل اللي قلت لكم بلي voilà راه صيفطناها للطبيب، الحمد لله اللهم لك الحمد. الكليبه ها هي بخير، ها هي كتسبق، ها هي كتلعب، ما ماتتش كيف ما قالوا البياطيره الاخرين، واخا كانت كتطلق الدود. La facture واخا كانت la facture اللي هي مكلفة، يعني اللي فيها واحد la somme اللي هي كبيرة، راه تقريبا ال total كامل ما بين transport من فاس لتماره في l'aller وفي ال retour ومصاريف ديال العلاج ال vaccin et cetera غادي المليون تقريبا، مليون. راه facture وحده فيها نص مليون، la facture الثانية فيها 60000، la facture الاولى فيها 60000 ريال، la facture الثانية فيها نص مليون، وعاد زيدوا عليها 900 درهم اللي كانت غادية في ال transport النهار الاول، و700 درهم باش هبطناها، يعني راها غادية المليون باش تعالجت هاد الكليبه. Mais الحمد لله يعني ما كيبقاش فيك الحال. علاش؟ لان صافي الكليبه تعالجت، يعني ماشي شي حاله اللي صافي غادي تخسري عليها الفلوس ومن بعد ما غاديش تعالج، لا بالعكس تعالجات. انا ما غاديش ندوي بزاف، غنخليكم نتوما تدويو، نتوما اللي غتهضروا على الكليبه، انا ما غاديش ندوي بزاف، ونخليو الكلمة للاخت اللي غادية معنا بالكليبه اللي هي زليخة، المؤسسة من مؤسسات ايني ديو شيلتر. شنو احساسك كنتي غادية بالكلبه؟ اش غنقول لك، هو الصراحة نعيا ما نهضر ولا نعبر ولا نقول اي حاجة ما نقدرش نوصف الاحساس ديال الفرحة ديالي، حيت في النهار الاول كنا شايفينها ما كتحركش، كتاكل، كتعذب، كنا كنبكيو باش اننا هي نشوفوها واقفة على رجليها، ودابا كنشوفوها غاده كتلعب معنا وكتفرح بينا وكتعنقنا وكتستقبلنا بواحد الفرحة عارمة. الصراحة نعيا ما نوصف هذا الاحساس هذا، ما نقدرش هذا الاحساس هذا يتوصف. الايكا تعالجت وصفات strong independent women. انا دابا معكم ب l'anglais الله يخليكم، هذا راه عندنا اجازه في l'anglais اختي، دوز بالعربية الله يرحم الوالدين باش يفهموك. بقات قوية بزاف وعاونتنا بزاف وردتنا قويين بزاف، شكرا ليها وشكرا للناس اللي ساعدوا، شكرا لك ايكا. ها انتم شوفوا الزيت، شوفوا الزيت، شوف هانتوما البلايص ديال العملية راه مازالين هنايا، ها هما دابا مع ما خديتش من البارح. هانتوما ها البلايص ديال العملية، تخلينيش نصورها مزيان، ها هما كيبانوا البلايص اللي فيهم حسان، هادوك راهم ديال العملية وديال الشوكات اللي كانوا كيضربوا لها. الحمد لله اللهم لك الحمد. يلاه ايكا زيد، طلع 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 طلع.